Et dans quatrième élément, la production à flux poussé, ou la production à flux tiré, flux tendu, ou bien flux tiré. Et dans la production à flux poussé, l'organisation traditionnelle de la production s'appuie sur les prévisions faites sur la demande finale. يعني في الأنظمة القديمة ديال لا برودكسيون هما كيعتمدوا في لي بريفيزيون ديالهم على لا دوموند فينال، داكشي اللي تدوموندا لينا في الآخر. ولكن في لي دوموند يعني في لي زيتود جداد ما عادش غير داكشي اللي خصك ناخدو. À partir de ces prévisions, un programme de mise à la disposition du produit fini est établi et l'on détermine en cascade, de l'amont vers l'aval, sur la base de la nomenclature des délais moyens de fabrication, ce qu'il convient de lancer une production pour chaque période et chaque composant utilisé. À partir de ces prévisions, un programme de mise à la disposition du produit fini est élaboré. يعني ابارتير من التوقعات هنا اللي هي ديال لا ديرنيير فوا، مثلا العام الفايت مثلا تضمونات لينا واحد العدد ديال، اذا ابارتير من هاد لي ستاتيستيك اون بو بريفوار يعني لافونير. à partir من لي دوني دو باسي اون بو بريفوار يعني لي توندونس يعني ديال لو فيتور. Un programme de mise à la disposition des produits finis est élaboré et l'on les détermine en cascade. De l'amont vers l'aval. يعني l'amont هو اللي كيحدد لنا l'aval sur la base de la nomenclature des délais moyens de fabrication. خصك تاخذها بعين الاعتبار la nomenclature des délais moyens de fabrication. إمتى غتصنعها؟ Ce qu'il convient de lancer en production pour chaque période et chaque composant utilisé. يعني هنا باش تلونسي لا برودكسيون باش تعرف امتى غتوجد هاد لا برودكسيون. Cette organisation de la production présente indéniable avantage. يعني il présente يعني des avantages suivants مهمين. Il conduit à planifier la production et assurer par la même et programmation cohérente des différentes tâches qui la composent. Elle évite toute rupture de stock. يعني ما كيكونش عندنا داك النفاد ديال الستوك. Et elle permet de prendre des décisions d'ajustement temporaire et des capacités de production. Appel aux heures supplémentaires ou bien de sous-traitance. يعني ملي كيكون عندنا المشكل هنا مثلا ما قدرناش نصنعوا في الوقت اللي هو المحدد. Il permet يعني هاد لا ميثود دي ديسيزيون داجوستمون تمبيرير، يعني كتمكننا باش ناخذوا الاحتياطات اللازمه الا بغينا نعيطوا الناس باش يزيدوا السوايع يعني نزيدوا في لاكتيفيتي، ولا اون في لابيل على سوتريتونس. لا سوتريتونس يعني كنعطي الخدمه ديالتي لشي واحد اخر. اذا هاد الفلو بوسي شنو هي؟ هاد لا برودكسيون ا فلو بوسي سيتادير دونك يعني لي ستاتيستيك دو باسي يعني ولا مثلا لو باسي هو اللي كيحدد لنا لو فيتور. لا برودكسيون ا فلو توندو العكس ديال الاولاني انا، c'est-à-dire à l'opposé de l'optique traditionnelle اللي هي القديمه. Le flux poussé se développe actuellement notamment au Japon. يعني هنايا ça veut dire باش تعرفوا هذا الفلو طوندو هو الاصل ديالها من الجابون. يعني من لي ميثود غنشوفهم اللي هما جات اي كانبان جوست اتون او بيان كانبان لي ميثود دورغانيزاسيون ديال لا برودكسيون. اذا كونتريرمون ا لوبتيك تراديسيونيل سيتادير الفرق هنايا ممكن نقولوا هنايا سي لا برودكسيون بور لو ستوك. هنا بحال اللي كنديروا لا برودكسيون بور لو ستوك، يعني كنعتمدوا على لي ستاتيستيك دو باسي وكنديروا لا برودكسيون ديال الفيتور. سا فيدير بحال الا قلنا هنايا لا برودكسيون فلو بوسي كتعتمد على لو ستوكاج، مي افلو طوندو هنايا سي على كوموند تقريبا كتشبه على كوموند.
À l'opposé de l'optique traditionnelle de gestion du flux poussé, se développe actuellement, notamment au Japon, une gestion à flux tendu. Dans cette logique, la fabrication d'un composant de produit ou bien de produit n'est jamais anticipée. يعني la production ما كنديروش مسبقا. Mais est déclenchée par une demande du centre qui utilise ce composant. يعني c'est-à-dire la commande. كتعتمد على la commande. ماشي كنديروا لونتيسيباسيون، ماشي من عندنا حنا كنرجعوا عاد كنحاولوا نفرضوا عليهم، لا خصنا نتسناو يعني داك لا بيرسون اللي بغات داك البرودوي عاد ممكن يعني سيتادير بان لا برودكسيون شكون اللي جبدها هنايا، شكون اللي دارها هو الفلو طوندي، سيتادير سي لا كوموند ديال الكليون. مي فلو بوسي حنا اللي كنفرضوه، هنا فلو بوسي العكس، سيتادير كنصنعو كنحاولوا نبوسيو يعني داك البرودوي يتباع يتستعمل لونسيه. C'est-à-dire, c'est l'amont vers l'aval. C'est-à-dire, c'est l'entreprise qui pousse le produit à fabriquer. يعني خصنا la production ديالنا كتبوسانا. Mais tirer flux tendu ou bien tirer l'axe ديالو. Ça veut dire c'est la commande ديال الكليون. وهذا الفلو توندي هي البرانسيب ديال لا ميثود ديال جات ولا ميثود ديال كامبان كيعتمد على هذا لو ديكلونشمون ديال لا كوموند. لو برانسيب ديال جوست اتون، جوست اتون، شنو هي جوست اتون؟ جوست ان تايم، سيتادير ما يمكنش مثلا نصنع الا ما كاينش مولاها، الا كاين مولاها نيت، الا كوموندا كاين مولاها مثلا كاين الكليون ديالها، كاين عاد غادي نبدا يعني التصنيع. ولا كانبان كتعتمد على تيكيت يعني في السيستيم ديال البرودكسيون، سيتادير بان مثلا لاتوليي ما يمكنش يصنع الا ما كاينش الكانبان عند سافيدير لوردر عند واحد اخر، عند السيرفيس اللي هو الموالي. est un exemple s'inspire de cette démarche. اذا لي كاركتيرستيك ديال جات ولي كاركتيرستيك ديال كانبان. اذا جات شنو هي جات؟ يعني هاد ميثود دورغانيزاسيون ou bien ديال اللي كتعتمد على اللي هما لو موديل جابوني juste à temps. L'idée est basée l'idée de base est de considérer que les stocks sont dans une entreprise une source de coût important. يعني هنايا اش كيقول بان لو ستوك هنايا ما كيبغيوش اصلا هما ستوكاج. يعني ça veut dire بان اسمحوا لي، c'est-à-dire بان لا برودكسيون هنايا كيعتمدوا بان لو ستوك سون دون اون انتربريز ان سورس دو كو امبورطون. سا فيدير بانه الا كنصنعوا بور لو ستوك راه كيشكل لنا واحد التكلفه، سيتادير بلا ما نأزموا الوضعيه ديال لونتربريز بلو كو دو ستوكاج، سي با لا بين دو فابريكي بور لو ستوكاج، مي دو لا فولونتي اي دو لي ريدوير اون برودويزون ا لا دوموند. يعني سا فيدير خصنا نحيدوا هاد لو ستوكاج، يعني ما نديروش لا برودكسيون بور لو ستوكاج، يعني خصنا نديروا لا برودكسيون، خصنا نريدويو هاد لو ستوك، وباش نريدويو هاد لو ستوك يعني خصنا نتجهوا على حساب لا دوموند. Produit en jatte conduit donc à produire juste au moment où la vente a eu lieu. يعني نصنع où la vente a eu lieu، إلا كاين البيع. C'est-à-dire produire en jatte conduire à la juste à quantité demandée. يعني نصنع au moment في الوقت فاش لا فونت كاينه يعني تكونفيرمات، ونصنع بالكميات اللي هي محدده. مثلا طلبات لي 10 ديال لي زارتيكل، نصنع 10 ديال لي زارتيكل، با بلوس با موان. La production est déclenchée par la réception d'une commande ferme de la clientèle. Ferme, ça veut dire confirmé. يعني باينه. On parle alors de la gestion par aval. C'est la gestion par aval ou داك الاولانيه كتسمى la gestion par amont. Contrairement à ce mode de gestion, a été largement utilisé par la firme automobile Toyota au Japon. اللي استعمل يعني هذا النوع ديال المود اللي هي جات، هي شركه ديال تويوتا في اليابان، اللي هو اصلا السيستيم ديالهم باش خدامين يعني في لي ميثود ديالهم. لا ميثود كانبان حتى هي راه جابوني، يعني جابون اللي عطاوها. Le Kanban est un mode de gestion décentralisé des flux de production. Son principe manuel est simple. شوفوا المانيوال هنايا
دي كانبان. Ça veut dire مثلا عندنا لي فلو فيزيك، يعني عندنا البوست 1 البوست 2 البوست 3. Ça veut dire مثلا كنصنع واحد البرودوي كيدوز على هاد لي بوست. سيتادير يعني لاحظوا يعني لي فلو هنايا بهاد لي بوانتي، هنا كاين لي فلو كانبان يعني ايتيكيت، يعني واحد الورقه ولا واحد تيكيتا كيصيفطها مثلا البوست 2 البوست 2. دونك كيسالي مثلا واحد البرودوي خاصو مثلا عنده لا كوموند، يعني مثلا بانه كيصنع واحد البياسه قرب يكمل اش كيدير كيصيفط واحد التيكيتا لهذا انايا، يعني سافيدير بحال الا كيعلمو صيفط ليا داك البرودوي. و ميم طون امتى كيصيفط هذا خصو يرد البال عاوتاني لهذا، يعني عاوتاني يشوف هنايا امتى غيصيفط انايا. دونك كاين واحد ليان دانفورماسيون بيناتهم. اذا سافيدي انا كنصنع البرودوي، ملي كنصنع مثلا ساليت منه اش كندير كنباسي هنايا لو فيت فاش كنباسي كنصيفط التيكيتا لهذا، وكيكون لي ترونسفير ديال لي كانبان. وعاوتاني كانبان مثلا كيجي معاه، يعني سافيدير بانه هاد لي فلو دو كانبان هما لي فلو دانفورماسيون. Un lot de pièces fabriquées par le poste 1, l'explication ديال هادشي اللي قلت لكم انا. Un lot de pièces fabriquées par le poste 1 et affecté un Kanban étiquette qui précise la référence de l'article ou bien de la production. يعني هذا سالا مثلا واحد البرودكسيون، البرودوي اش كيدير كيلصق فيها واحد التيكيتا وكيصيفطها لهاد البوست 2. لو فيت فاش كيسالي عاوتاني هذاك البوست اش كيدير كيرجع داك التيكيتا كيدير فيها مونسيوني شي حاجه بانه راه اكسيتيرا باش يصيفط ليه العدد اللي خاصوني. Un lot de la pièce fabriquée par le poste 1 est affecté d'un Kanban étiquette اللي هي كيصيفط ليه واحد étiquette qui précise la référence de la pièce كيعطيه la référence ديال la pièce. La capacité de long rangé dans les conteneurs et les coordonnées de poste aval et amont كيعطيه المعلومات خاصه بالتصنيع ديالو شحال صنع هاي كيفاش اكسيتيرا كيصيفطها لهذا. عاوتاني هذا ملي كيسالي كيصيفط الكامبان et ainsi de suite. Lorsque le poste 2 utilise les pièces d'un nouveau conteneur, il transmet le Kanban correspondant au poste 1. يعني كتجي هذاك الورقه اش كيدير كيعمر فيها كيدير فيها لي موديفيكاسيون سالها كيرجعها لهاد لا بيرسون هنايا وكدور داك الكامبان هنايا. Elle transmet le Kanban correspondant au poste 1. Cette étiquette devient alors un poste de fabrication pour le poste 1. يعني داك ليتيكيت اش كتولي كتولي ان بوست دو فابريكاسيون بور لو بوست 1 بحال الا كيعلموا بانه il commande. Lorsque le poste 1 a terminé la production dans l'eau, le conteneur avec son Kanban est apporté au poste 2. ملي كيسالي هذا مثلا في هذا البوست انا اش كيدير كيلصق ليه عاوتاني واحد التيكيت حتى هو كيعطيها لهذا البوست 3 et ainsi de suite وخدامين بلي بوست. Cette étiquette devient alors un poste de fabrication pour le poste 1. Lorsque le poste 1 a terminé la production de l'eau, le conteneur avec son Kanban et le porte au poste 2. Le Kanban régulier, les flux de produits circulent dans l'entreprise. Yani le Kanban, ce qui veut dire, régule le flux de produits circule dans l'entreprise et ainsi, plus le nombre de Kanban est réduit, plus le flux est tendu. sont tendus. اذا الا كيتزاد العدد ديال كينقص العدد ديال لي كانبان صافي راه كيكون الفلي طوندي. مثال نرجع هنايا مثلا هذا عنده العدد ديال لي بزاف ديال لي تيكيت هنايا ديال اللي جايين من هذا صافي عنده مثلا 3 4 5 ديال لي تيكيت، وهذا مثلا عنده غير وحده صافي لحظه شنو واقع انا عنده خدمه هنايا كتسناه وعنده الخدمه هنا صافي قريبه صافي اش خصو يدير خصو يحاول مثلا يعني هنايا راه تبوسا راه كاين فلو تيغي هنايا وكاين فلو بوسي يعني صافي راه كيتبوسا يعني هنايا بانه هذا راه قريب يعني يسال الخدمه ديالته دونك خصك تحاول مثلا يكون داك النومبر ديال تيكات ما يكونش اون بان. اذا هو شكون اللي كيحدد يعني اللي كيحدد مثلا لو نومبر مثلا لو ريتم دو برودكسيون هما داك العدد ديال لي كانبان اللي كاينين عندنا. ما عرفتش شي واحد اكتيفا لو ميكرو شكون اللي دخل هنايا.
s'il vous plaît, s'il vous plaît, هنايا بن يوسف، هنايا سعيد بحاج، s'il vous plaît, désactivez le micro ديالك. نعم. اه واخا يا ديزاكتيف خصها تكون سالبة على قبل. إذا يتسلس مزيان، واش كتسمعني مزيان؟ كلشي مزيان، تسمع كلشي مزيان، الصورة كلشي مزيان. يلا سي بيان يلا. اذا بالنسبه للبرانسيب ديال هذا الكامبان هنايا، خصكم تعرفوا بانه كاين لا ليزون بين لي بوست، يعني كاين لي فلو دانفورماسيون بين البوست 1 والبوست 2 والبوست 3، يعني كل واحد كيعلم الاخر، يعني ما يمكنش يخدم على حساب داك الشيء اللي بغا هو، لا كيخدم على حساب ليتيكيت. دونك كيكون عنده دي كامبان روسي اي دي كامبان ايمتر، يعني دي كامبان هما التيكيتات، بحال الا قلتي واحد لافيش، يعني كل ارتيكل كيلصق معاه لافيش، وداك لافيش كيمونسيوني فيها دي زانفورماسيون اللي غادي ترونسميها لو بوست، سوا لو بوست سويفون سوا لو بوست افون. اذا كما كتلاحظوا هنايا كاين الفلو فيزيك، هنايا فلو فيزيك فيها التيكيتا، فيها الكامبان تما، ولو فيت فاش كتوصل هنا اش كيدير ملي كيسالي بداك البرودوي، كيحيد داك التيكيتا كيرجعها لمولاها هنا، دونك كتكون لي فلو دانفورماسيون. دونك وكيكون هنايا لا ميثود ديال الخدمه هنايا ديال لا برودكسيون، لا ميثود دو ترافاي او بيان دورغانيزاسيون ديال هاد لي كامبان. اذا قلنا الدور ديال هاد لي كامبان il régule les flux des produits qui circulent pour l'entreprise et ainsi le nombre de kanban est réduit plus le flux sont tendus. الا كان العدد ديال لي كامبان غيدوي، يعني كيعني بان الفلو ايطوندي، سافيدير خصو يتطوندار، خصو يعني يسربي يخدم. علاش؟ لان عنده لو نومبر ديال لي كامبان هنايا راه يعني قرب مثلا واحد البوست يساليه هو مازال عليه الضغط. اذا لو مود دو برودكسيون بار كامبان réalise donc un compromis entre une part les impératifs commerciaux de satisfaction des demandes personnalisées de la part de la clientèle et d'autre part les avantages économiques de la standardisation de la production. Et dans le mode de production de la Kanban réalise donc un compromis entre une part les impératifs commerciaux de satisfaction de la demande. يعني هنا الدور ديال هذا الكانبان هنايا باش ما نطيحوش في المشكل ديال la rupture ou la mise en panne, etc. يعني l'arrêt ديال la satisfaction ديال les demandes personnalisées de la part de la clientèle, et d'autre part les avantages économiques de la standardisation de la production. يعني بانه كتعطينا واحد لافونتاج اللي هو ايكونوميك، هو لا برودكسيون ديالنا كتكون ستاندار، يعني ستاندار سافيدير غاديه بواحد الريتم اللي هو مزيان. اذا فوالا بالنسبه لهذا لو شابيتر، ما غاديش نحاول نكثر عليكم بزاف الاخوان، جو كرو تقريبا راه 1 اور من 9 هنايا حتى ل 11، بقات واحد 6 دقائق. سي فوز افي دي كيستيون، اللي عنده شي سؤال الاخوان، اللي عنده شي سؤال يكتبوا في لي كونفرساسيون، ولا اللي بغى ياخذ لا بارول يزيد شي حاجه هنايا. دونك ممكن هنايا بالنسبه لي زانفورماسيون ترجعوا لا ريشيرش، ديروا مثلا اكزومبل مثلا في يوتيوب لي سيستيم كانبان، المهم غادي نحاول نديفيزيوهم وشوفوا باش تفهموا مزيان هاد لي برانسيپ ديالهم. اذا بور لي غروسو مودو، يعني لا كونكلوزيون ديال هاد لي ميثود، لي غروسو مودو ديال هاد لي ميثود دورغانيزاسيون، كما شفتوا لي مود دو برودكسيون كاينين ثلاثه. كاين مود دو برودكسيون اونيك، كاين اللي هو على سيري، لا برودكسيون على سيري ou bien par lot ou bien la production continue. من بعد هنايا شفنا لا برودكسيون على كوموند،
la production de stock, pour le stock, la production à flux poussé, la production à flux tendu. À partir de l'afflux tendu, تقريبا راه les mêmes. يعني un flux tendu. Donc il y a la production à la commande. Ou la production à flux poussé, il y a la production pour le stockage. ولو فلو طوندي قلنا راه هي اصلا اللي كتعتمد على لا كوموند، ومنها يعني هاد الفلو طوندي يعني كتعتمد على لي برانسيب ديال جات وكامبان. اذا جات يعني ça veut dire si la production au moment où la vente a eu lieu les quantités اللي هما demandées. وبالنسبه لكامبان ça veut dire كدار في لي ترانسفورماسيون ديال لي كامبان ولا لي كامبون يعني sous forme des étiquettes entre les différents postes d'organisation de production.